بالنسبه لو تريتمون ديال لي بروفيزيون الا كانت عندك البروفيزيون ريال ديالك كبر من البروفيزيون كونطابل، في هذه الحاله غتكون عندك واحد الاوغمونطاسيون ديال لا بيرت، لان لي بروفيزيون بالنسبه لنا سو سون دي بيرت. الوغ الا كانت البروفيزيون ريال كبر من البروفيزيون كونطابل سافي خصك اوغمونتي لا بيرت، يعني لا بيرت غتزاد. هذاك الشيء علاش هنا تنعتبروه واحد الموان فالو اللي تنقصوها على حسب ليليمون اللي هي كاينه عليه. الا كان على الاكتيف ايموبيليزي نقصوا من الاكتيف ايموبيليزي، الا كانت على لي ستوك نقصوها من لي ستوك، الا كانت على لي كريونس لي تي في بي نقصوها من لي كريونس لي تي في بي، ولا كانت على شي اليمون تريزوري نقصوها من تريزوري اللي بالنسبه لنا موان فالو. وهذا الموان فالو اللي غيكون عندك تنقصو من لي كابيتو بروبر. الوغ بالعكس الا كان عندك البروفيزيون ريال قل من البروفيزيون كونطابل، الوغ في هذه الحاله تيكون خصني نقص من ديك البروفيزيون، يعني غتنقص لا بيرت ديالي. الوغ في هذه الحاله تنعتبروك بحال لا بلو فالو. الا كان عندك هاد البلو فالو ولا هاد البروفيزيون، الا كانت عندك الاكتيف ايموبيليزي غتزيدو في الاكتيف موبيليزي، ولا كان على ستوك تزيدو في لي ستوك، الا كان على كريونس تزيدو في لي كريونس، ولا كان على شي اليمون من لا تريزوري تزيدو في لا تريزوري. وهاد البلو فالو كما زدتيه هنايا او نيفو د لاكتيف تزيدو او نيفو ديال لي كابيتو بروبر. الوغ كما وضحت لكم هنا كما قلت لكم، يعني يا على الاكتيف ايموبيليزي او ولا على لي ستوك ولا على لي كريونس ولا على تريزور، يعني واحد من لي زيليمون اللي كاين عليه داك البروفيزيون. Alors pour les provisions pour risque et charge son objet. Qu'est-ce que ça veut dire son objet؟ Ça veut dire اللي ما بقات عندها فايده، ما بقى عندنا ما نديرو بها. يعني كانت عندي واحد البروفيزيون مسجله او نيفو ديال البيلون ديالي او نيفو ديال لا كونطابيلتي ديالي، ولكن ولات سون اوبجي، ما بقات منها فايده، يعني ما بقينا ما نديرو بها. في هذه الحاله نورمالمون كونطابلمون شنو تنديرو؟ لا تنديرو لا انولاسيون. الوغ مي هنا في الطابلو دو تريتمون كيفاش تنتعاملوا معها؟ شو تنديرو؟ هاد البروفيزيون اللي ولات سون اوبجي المونطون ديالها تنقصو من لي ديت ا لون اي موين تيرم الا كانت دورابل. يعني الا كانت هاد البروفيزيون بور ريسك، يعني لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج عندنا جوج، عندنا اللي هما دورابل يعني على لي زيليمون اللي هما فوق العام اللي عندنا في الكلاس 1، وعندنا اللي هما مومونطاني اللي هما مومونطاني عندنا في الكلاس 4. هذا تنهضر بالنسبه للبيلون. الوغ عندنا دورابل والمومونطاني. دورابل عندنا في الكلاس 1 والمومونطاني عندنا في الكلاس 4. الوغ الا كانت عندك دورابل يعني اللي كان اللي المده ديالها فوق العام، يعني اللي تتكون عندنا في الكلاس 1، الوغ في هذه الحاله شنو تندير لهاد البروفيزيون؟ تنقصها من لي ديت ا لون اي ا موين تيرم، لان ا لون تيرم تنقصها من لي ديت ا لون اي موين تيرم، و بيان سور تنفرقها على جوج. لا بارتي ديال لي زامبو يعني ديك البروفيزيون تنحسب عليها لامبو، ولا بارتي ديال لامبو تيمشي في لي ديت ا كور تيرم، وداك لو ريست يعني لو سولد الباقي فين تيمشي تنزيدو او نيفو ديال لي كابيتو بروبر. الوغ كونوا هالين راه غنشوفوا ان اكزومبل ديال التطبيق ديال هادي باش نفهموا. الوغ هنا الا كانت عندك اون بروفيزيون بور ريسكي شارج سون اوبجي مومونطاني، يعني هذه ملي تنقول مومونطاني سا فيدير ا كور تيرم. الوغ في هذه الحاله تنقصوا البروفيزيون منين؟ من لي ديت ا كور تيرم، لان هذه راها ا كور تيرم يعني تتكون في الكلاس 4 مع لي ديت ا كور تيرم. تنقصها من لي ديت ا كور تيرم هنا وتنفرقها. لا بارتي ديال لامبو بين غنحسب عليها لامبو، داك لا بارتي دامبو غتزاد هنا في لي ديت ا كور تيرم. سا فيدير هنا كما شفتوا غنقصوا البروفيزيون ونزيدوا لامبو. بيان، وهنا بالنسبه لينا داك لو ريست يعني لو سولد لو نت تيزاد في لي كابيتو بروبر. يعني الفرق ما بين دورابل والمومونطاني اننا داك البروفيزيون الا كان دورابل تنقصوها من لي ديت ا لون اي موين تيرم، ولا كانت مومونطاني تنقصوها منين؟ تنقصوها من لي ديت ا كور تيرم. وهكذا غنمشي نشوفوا ان اكزومبل باش نطبقوا فيه هادشي اللي شفناه دابا. الوغ هنا عندنا بروفيزيون بور ريسك سون اوبجي دورابل اللي المونطون ديالها 15000. هذا هو الطابلو دو تريتمون ديالنا. بيان، الوغ في هذه الحاله شنو غادي ندير؟ هاد 15000 بعداك اول حاجه لان بالنسبه لنا هذه دورابل تنقصها منين؟ من لي ديت ا لون اي موين تيرم. اذا هنا غتكون عندنا موان 15000 صافي. هنا نقصها من لي ديت ا لون موين تيرم، ولكن بيسكو غنقصها غتفرق اون بارتي غتمشي في لي كابيتو بروبر و اون بارتي ديال لامبو غتمشي في لي ديت ا كور تيرم. الوغ هنا اول حاجه شنو غادي ندير؟ غادي نحسب لامبو. كيفاش تنحسب لامبو؟ تنشد المونطون ديال البروفيزيون ديالي اللي في هذه الحاله هو 15000 وتنضربو في لو طو دامبو يعني لو طو ديال لامبو ديال الضريبه. في هذا ليكزارسيس هذا هاد اكزومبل قلنا بان لو طو ديال لياس غيكون 31%. الوغ غتخدموا على حسب لو طو اللي هما غادي نعطيوكم. هنا اعتبرنا بان لو طو ديال لياس 31%، اذا غنشد 15000
ونضربها في 31% اللي هي 0.31، ولا تضربها في 31 وتقسمها على 100 كما بغيتي اللي هي 4650. اذا بالنسبه لي 4650 هي الضريبه اللي كاينه على هاد البروفيزيون. هذه فين غتمشي؟ هذه غتزاد هنا 4650. هذه تتزاد فاش؟ تتزاد في لادات اللي هما ا كور تيرم، يعني ديال لي زامبو. حنا تنعرفوا لي زامبو اللي تتسالوا من ليطا كلهم كاينين في الكلاس 4، يعني غتمشي في لادات ا كور تيرم. بيان الوغ ولو نيت كيفاش غنحسب انا لو نيت؟ غنشد المونطون ديال البروفيزيون ديالي الاصلي اللي هو 15000 وننقص منه لامبو، نحيد منه لامبو اللي حسبت اللي هو 4650. شحال غتبقى؟ غتبقى 10350. هذه فين غنزيدها اللي هو لو نيت غيتزاد في لي كابيتو بروب. اذا هنا زائد 10350. وهكذا تيكون الكالكول ديالي بالنسبه الا كانت عندي شي بروفيزيون بو ريسك اي شارج اللي هي سون اوبجي. هذا هو التريتمون ديالها، مي بشرط كما قلنا هذه الا كانت عندنا دورابل. بيان الوغ الا كانت مومونتاني بحال ليكزومبل عندنا اون بروفيزيون بو ريسك سون اوبجي مومونتاني يعني ا كور تيرم. اول حاجه شنو غندير؟ غادي نقص المونطون كما قلنا حنا نطبقوا القاعده، غنقص المونطون ديال البروفيزيون من لي ديت ا كور تيرم. اذا هنا غيكون ناقص 10000 ناقص 10000 ناقص 10000 وغنحسب لامبو. الوغ لامبو شنو قلنا؟ تنشدو لو مونطون ديال البروفيزيون ديالي اللي هو 10000 وتنضربو في لو طو دامبو كما قلنا هنا في هذا ليكزارسيس اعتبرنا لو طو دامبو اللي هو 31%. اذا غنضربو في 0.31 شحال عطيني؟ 3100. اذا هنا شنو غندير؟ هنا زائد 3100 كما شفنا في يعني في الطابلو دو تريتمون ديالنا. بيان الوغ هذا شنو هو؟ هذا بالنسبه لنا لامبو. اذا هنا شنو درنا؟ نقصنا البروفيزيون اللي هي 10000 وزدنا المونطون اللي حسبناه ديال لامبو. تيبقى لينا دابا لو نيت. الوغ لو نيت شنو هو؟ هو 10000 ديالنا المونطون الاصلي ديال البروفيزيون ناقص لامبو. لامبو شحال هو؟ اللي هو 3100. شحال غتبقى؟ غتبقى 6900. هذه فين غتزاد؟ غتزاد في لي كابيتو بروبر زائد 6900. وهنا شحال نقصنا؟ نقصنا 3100. الوغ بيان سور هنا ما نخليهاش بهذه الطريقه هذه كما ديجا شفنا في واحد ليكزومبل قبل. الوغ هنا شنو غندير؟ غنحسبها كما قلت. بالنسبه لينا هادشي اللي درنا هنايا هذا غيكون غير في الوسط، ولكن هنا غنحط المونطون نيت نيشان اللي غادي يبقى. الوغ هنا غنحسب ناقص 10000 زائد 3100. شحال غتجيني؟ غتجيني ناقص 6900. يعني حسبت هذا ناقص 10000 زائد 3100. اذا شحال غتجي؟ غتجي ناقص 6900. الوغ في بعض لي زيكزومبل تيقول لك هنا غتزيد لو مونطون نيت، يعني تزيد المونطون نيت في لي كابيتو وتنقص داك لو مونطون نيت من لي ديت ا كور تيرم، يعني صافي تيهضر معاك غير بالنيت. زيد داك لو مونطون نيت هنايا ونقصو هنا سي بيان. ولكن هو في الاصل راه لو تريتمون ديالنا تيطرا بهذه الطريقه هذه اللي تيعطينا في الاخير اننا لو مونطون نيت تيولي زايد في لي كابيتو بروبر ومنقوص مناش من لي ديت ا كور تيرم. الوغ هكذا تنديرو لو تريتمون ديال لي بروفيزيون بور ريسكي شارج مي تيولو سون اوبجي. الوغ رجعوا دابا للطابلو ديالنا نشوفوا impôt latent sur subvention d'investissement. Alors هنا الا كانت عندك واحد subvention d'investissement au cours de l'exercice ديالك، c'est très important تكون au cours de l'exercice ديالك. شنو خصك دير؟ داك السubvention d'investissement تتحسب عليها لامبو، وداك المونطون اللي عندك ديال لامبو تتنقصو من لي كابيتو بروبر وتتزيدو في لي ديت ا كور تيرم. تتنقصوا من المونطون ديال لي كابيتو بروبر وتزيدوا في لي ديت ا كور تيرم. علاش تنقصوا من لي كابيتو بروبر؟ لان عندنا لي سوبفونسيون دانفستيسمون داخلين في لي كابيتو بروبر، وهذا هو لامبو اللي تنقولوا حنا لامبو اللي نقدروا اننا نخلصوه، لامبو لاتون اللي ممكن انك تخلصوا. الوغ في هذه الحاله شنو تدير؟ تتنقصوا من لي كابيتو بروبر وتزيد داك المونطون ديال لامبو في لي ديت ا كور تيرم. بيان الوغ اي لي ديفيدوند. الوغ لي ديفيدوند كما تنعرفوهم هو لا بارتي اللي تياخذوها لي زاكسيونير
من الريزولتا اللي تتكون الارباح ديالهم الغوفوني المدخول ديالهم اللي تنسميو حنايا لي ديفيدوند. الوغ هاد لي ديفيدوند شنو تندير تنقصوهم من لي كابيتو بروبر لان تنعرفوا بانهم تيتحيدوا من الريزولتا. الوغ الريزولتا حتى هي داخله في لي كابيتو بروبر، داكشي علاش تنقصوهم من لي كابيتو بروبر وتنديهم لي ديت ا كور تيرم لان بالنسبه لنا هاد الفلوس هادي تتولي ديال لي زاكسيونير خصنا نعطيوها ليهم. الوغ بالنسبه لنا تتولي اون ديت علينا اللي هي ا كور تيرم. اذا في هذه الحاله تنقصوا داك لي ديفيدوند من لي كابيتو بروبر وتنزيدوهم في لي ديت ا كور تيرم. جو بونس هذا بالنسبه لنا راه تريتمون سهل، ولكن غنهضر على نعطيكم اكزومبل على لامبو لاتون سور سوبفونسيون دانفستيسمون. كما قلت الا كانت عندي شي سوبفونسيون دانفستيسمون او كور ديال ليكزارسيس ديالي بحال هنا سوبفونسيون دانفستيسمون ديال 100,000 درهم ديال 100,000 درهم، كيفاش غندير لها لو تريتمون ديالها؟ الوغ هنا كما قلنا لو تريتمون تيدار على لامبو، راه ماشي على السوبفونسيون في الاصل، على لامبو اللي غيكون على هاد السوبفونسيون. الوغ هنا الا كانت عندنا السوبفونسيون ديالنا المونطون ديالها اللي هو 100,000 درهم، في هذه الحاله تنحسب عليها لامبو. اذا غنشد المونطون ديال السوبفونسيون ونضربو في لو طو دامبو. هنا بالنسبه لنا لو طو دامبو اللي خديناه اللي هو 31%، اذا غنضربها ب 0.31. شحال يعطيني؟ غيعطيني 31,000. اذا بالنسبه ليا هاد 31,000 هي لامبو اللي ممكن انني نخلصو على هاد سوبفونسيون دانفستيسمون، يعني هذا هو لامبو المحتمل اللي ممكن انني نخلصو على هاد سوبفونسيون. شو تندير ليه؟ تنقصو من لي كابيتو بروبر اللي قلنا المونطون شحال اللي هو 31,000. اذا غنقص 31,000 من لي كابيتو بروبر وغنزيدها هنا في لي ديت ا كور تيرم زائد 31,000 باردون 31,000. وهذا هو لو تريتمون اللي تنديروه اذا كانت عندنا شي سوبفونسيون او كور ديال ليكزارسيس ديالنا، تنحسب عليها لامبو على حسب لو طو دامبو اللي عندنا وتنقصوا داك المونطون اللي غيخرج لينا ديال لامبو من لي كابيتو بروبر وتنزيدو في لي ديت ا كور تيرم. الو هنا ملي تتسالي كاع لي غوتريتمون ديالك بطبيعه الحال بما فيهم كما كنا حتى الديفيدوند، شو تدير؟ تجمع لي طوطو ديالك، يعني تجمع الطوطال ديال لي زيليمون، يعني بيان سور تيكون عندك هنا الطوطال كونطابل، يعني الطوطال اللي كان عندك في الاول اللي جبتيه من البيلون ديالك، وتتبقى على حسب واش عندك موان لا بلوس، اللي عندك موان تتنقص، اللي عندك بلوس تتزاد، تبقى تحسب ناقص زائد ناقص انسي دي سويت، تتجمع في الاخر شحال ولا عندك الطوطال. يعني تجمع الطوطال ديال الاكتيف ايموبيليزي، ديال لي ستوك، ديال لي كريونس، ديال التريزوري اكتيف، ديال لي كابيتو بروبر، ديال لي ديت ا لون موين تيرم، وديال لي ديت ا كور تيرم، يعني كاع لي طوطو اللي عندك. ومن بعد شنو تدير بهم؟ هاد لي طوطو تتصايب بهم سكون نابيل حنا لو بيلون فينونسيي. لو بيلون فينونسيي، لو بيلون فينونسيي ديالنا هو هاد الطابلو اللي تشوفوا بحال البيلون، يعني فيه اكتيف باسيف. غير لي زيليمون اللي عندنا في الاكتيف هما لي زيليمون اللي حطيناهم حنا في الطابلو دو غوتريتمون، يعني الاكتيف ايموبيليزي المونطون اللي لقيتيه، لي ستوك المونطون اللي لقيتيه، لي كريونس لا ميم شوز، تريزوري اكتيف، لي كابيتو بروبر، لي ديت ا لون موين تيرم، لي ديت ا كور تيرم، اي لا تريزوري باسيف. سا فيدير تتحط كل اليمون تحط قدامه المونطون ديالهم. اي بيان سور هنا التوتال ديال لي زيليمون اللي عندك في الاكتيف خصهم ضروري يساويو التوتال ديال لي زيليمون اللي عندك في الباسيف. الا ما كانش ليكيليبر ليغاليتي ما بيناتهم راه تكون درتي شي غلط في الطابلو ديال لو غوتريتمون، درتي شي غلط. الوغ هنا بالنسبه لينا في هذا البيلون فينونسيي سي تري امبورطون، نعرض عليكم هاد نوتي بيان مهم بزاف. لو بيلون فينونسيي ايت établi après répartition. ابري ريبارتيسيون ديالاش؟ ابري ريبارتيسيون ديال الريزولتا، يعني ضروري تكون درتي الريبارتيسيون دو ريزولتا. سا فيدير كوا؟ هما لي ديفيدوند، هما اللي هضرنا. سا فيدير بان لي ديفيدوند تكون ضروري ان درتي لهم غو تريتمون، يعني حيدتيهم من لي كابيتو بروبر وديتيهم لي ديت ا كور تيرم. اي اون فالور نيت، يعني تنخدموا في البيلون فينونسي تنخدموا بلي فالور نيت. سا فيدير حتى في الطابلو دو تريتمون خصنا ناخذوا لي فالور نيت. كيسكو سا فيدير لي فالور نيت؟ سا فيدير هما لي فالور بروت moins les amortissements et les provisions. Ça veut dire déjà les éléments ديالك اللي عليهم les amortissements ولا عليهم les provisions déjà نقصيهم منهم، يعني تخدم غير les valeurs nettes، يعني سكون نابيل حنا لا VNA valeur nette d'amortissement. الفالور نت اللي تتكون من مورا لي بروفيزيون من بعد لا ديدكسيون ديال لي بروفيزيون. الوغ فير تري اتونسيون، سا فيدير في البيلون ديالك كونطابل الا عطاك لي فالور بروت اون نت تنخدموا حنايا بالنت، ما تنخدموش بالبروت في البيلون فينونسي. Alors, ça c'est très important. Alors, comme on a dit, après retraitement, le bilan financier se présente de la façon suivante. Il y a la forme du bilan financier.